السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم عشاق ومتابعي قناة هبة كندا. في هذا الفيديو إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نتعرفوا على كيفية تقديم القناة للمراجعة. القناة كنقدموها للمراجعة من بعد ما كنحققوا الشرطين. الأول اللي هو الحصول على 1000 مشترك، والشرط الثاني الحصول على 4000 ساعة على الأقل. من بعد ما كنحققوا هاد الشروط هادو خصنا نقدموا القناة ديالنا للمراجعة باش إن شاء الله الرحمن الرحيم يتم قبولها. كنبداو نخدموا على الشرط الثالث، ومن ثم كنخدموا على تحقيق الأرباح. فبقوا معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم في هذا الفيديو، غادي نتعرفوا على التفاصيل كيفاش نقدموا قناتنا للمراجعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دابا غادي نوريكم كيفاش غادي نتسجل من بعد ما حققت الشرطين. الاول اللي هو 1000 ابوني، والثاني اللي هو 4000 ساعة. كيطلب منك باش تسجل باش تحقق الربح على القناة ديالك، باش تسجل في الادسنس وما الى ذلك. دونك اول حاجة كنمشيو لليوتيوب ستوديو، من بعد الطابلو دو بور كما كتشوفوا هنا في هذه الصفحة هذه. هنا على اليسار، هنا على اليسار ليكون اللي قبل الاخرى اللي شكل دولار هي المونيتيزاسيون، يعني تحقيق الارباح. غنكليكيو عليها. هنا كتعطيك هاد الساعات، هاد المكانات هادو اللي فيهم شحال تاع لي زابوني وشحال ديال السوايع. ملي كيكونوا بجوج محققين كتكون عندك واحد جوج كروشيات بالفيغ، وكيعطوك هنا سانسكريغ يعني تسجل. كنوركو على سانسكريغ. ملي كنوركو عليها كتطلع لك هاد لاباج هادي فيها 3 نقاط، سواء الا كنتي ديجا مسجل في الادسنس راه طلع لك اللي محققها راه اوكي راه اكتيفي، واللي مثلا ما درتيهاش راه تيعطيو لك بحال هكا ديزاكتيفي. انا مازال ما درت الادسنس لا والو، دونك كلشي عندي ديزاكتيفي. غنمشيو للمرحله الاولى، هي كونسلتي لي كونديسيون ديتيليزاسيون اي بروغرام بارتنير، يعني تشوفي الشروط وخاصك توافقي على هاد الشروط. اول حاجه غنديرو هنا ديماغي. كطلع لك هاد لاباج هادي، خصك تقرا هاد الشي، ومن بعد لتحت توافق. دونك هنا كاين لتحت في الاخر j'accepte les conditions, m'envoyer un email relatif aux activités annonce et astuces. دونك غنوركو على جاكتيف. نقدروا نزيدو حتى الاخرى انفوي لي زيميل الخاصه بهم، وكنديرو اكسبتي لو ريغلومون. الفوا كتاكسبتي كيمشي كيدير واحد المراجعه خفيفه. هنا عطاتني تيرميني، سي بون، سيتادير راه صافي هاد ليطاب الاولى راه كملات، هي تيرميني. دونك غنمشيو للمرحله الثانيه. inscrivez-vous à Google AdSense، يعني باش نسجلو في جوجل ادسنس. créer un compte AdSense ou associer compte AdSense، يعني يا اما تكرييه ولا تاسوسي الا كان ديجا عندك. انا ماشي عندي، دونك غادي نديماري باش نكرييه. ديماري ايتاب 2. ديماغي. نكبر هنا شويه باش تتبعوا معايا. هنا قال لي ايتاب 2 pour cette étape vous allez être redirigé vers AdSense، يعني غادي نتوجهوا vers AdSense. vous devez posséder un compte AdSense pour pouvoir monétiser vos contenus et être rémunéré. يعني خصنا نكون عندنا الادسنس باش يكون عندنا ريمينيراسيون ونتخلصوا. possédez-vous un compte AdSense، خاصك كيسولك واش عندك ديجا كونت ادسنس، زعما خصك تاسوسي ولا خصك تخيي. انا ما عنديش، دونك غادي ندير نو جو ني با دو كونت. sur l'écran suivez et sélectionnez le compte que vous voulez que vous souhaitez. يعني هنا غادي نتبعوا هاد لي زابط. sur l'écran
sélectionnez le compte Google que vous souhaitez utiliser pour créer un compte AdSense. Vous serez redirigé vers AdSense quand vous aurez créé votre compte. يعني sélectionnez من الكونت اللي بغيتي ديري ليه AdSense لي مع AdSense ومن بعد غادي يديريجوك هما ديك في AdSense. Donc continue. هنا غادي نسيليكسيوني الكونت انا عندي هو هبة كندا. Votre site web هي هذه. Exploiter tout le potentiel AdSense. Oui, je souhaite recevoir une aide personnalisée et les suggestions d'amélioration des performances. عندي لهم وي. بغيت المساعدات. sélectionnez votre pays au territoire. هنا خصك تختار البلاد. المعلومات اللي غنديرو هنا خصها تكون حقيقية وصحيحة 100%. كيشتفي ليا هنايا انا هنا كاينه في كندا غادي ندير كندا نقلبو هنا في السي كندا. Veuillez lire et accepter les conditions d'utilisation. تقرا هاد الشيء وتوافق عليه. اللي عنده الوقت يقراه واللي ما عندوش غادي يوافق مباشرة لأن توت لي فاصون ما وافقتيش ما غاديش تكمل التسجيل. لكن من الأحسن الإنسان يقرا ويعرف شنو علاش كيوافق. هنا بالانجلي فممكن نديرو ليهم ترجمة. كاين لتحت بالفرنسي. On a conditions d'utilisation en ligne de Google AdSense. Bienvenue dans le programme AdSense. هيهضرلك على البروغرام AdSense والشروط ديالو. accès au service compte AdSense. غادي نبقاو قاعدين حتى نديرو accepter. Oui, j'ai lu les conditions d'utilisation et je les accepte. تكونشي هادي. Créer un compte. Nous faisons tout le travail à votre place. Des annonces automatisées sur votre site sur les appareils. Premier pas. هم غادي يديروك الخدمة قال كاملة. بس غير تعمر هادشي. Informations relatives à l'adresse de paiement. Veuillez indiquer votre adresse pour éviter tout de paiement. Nous avons besoin de ces renseignements afin de vous envoyer des informations importantes sur votre compte. يعني أنا غادير l'adresse info relative au client. اذا هنا كما قلنا لحقنا المرحله ديال المعلومات الخاصه بك. خصك تعمر المعلومات ديالك الاسم ديالك والادريس البلاد والمدينه ورقم التليفون. هادو معلومات خصهم يكونوا حقيقيين ما فيهمش حتى شي خطا. دونك غادي نعمر المعلومات اللي خاصه بي وغادي نرجع معكم. راه تيرميني كما كتشوفوا. دونك سي اوكي. المرحله الثانيه اونكور يعني في المراجعه كتاخذ واحد الوقيت. سا ديبون كاين اللي نهار يومين سا ديبون على شحال. اون فوا كتاكتيفا كتولي اكتيفي راك تمشي مباشره لقناه المراجعه. هادشي هو اللي خصكم ديروا. واش الاخر كيبقى للمراجعه هي كتاخذ تقريبا واش على حساب 48 ساعه. كاين اللي كيتعطل حسب الظروف اللي حنا كنعيشوها حاليا. ممكن لو الظروف اللي غادي يدوز فيها